لو تلحق لو ما تلحق. إلى الشباب والبنات والطلاب اللي يهتمون بالأناقة والنزاكة، مواكبة الحداثة، واللي عندهم دراسة. لابتوبات slim صغيرة الحجم، touch يعني لمس، يعني تريد تستخدم ماوس أو بلمس الشاشة، بالإضافة إلى قلب أو دوران الشاشة 360 درجة ويصير الشكل وكأنه تابلت. ولابتوبات أخرى بزاوية 180 درجة. هذه اللابتوبات اجت ب RAM 4 جيجا و hard SSD 128 جيجا. لابتوبات من ماركات عالمية تتميز بالحداثة والمتانة والنزاكة، تفيد المحاضرين والطلاب والتلاميذ وأصحاب المحلات والأبراج، مناسبة للتصفح وللبرامج التعليمية ولمنصة نيوتن الإلكترونية والعمل على ال Word وال Excel وغيرها. بالنسبة للسعر وهي هالمواصفات والترتيب مناسب جدا، تلقوه بوصف الفيديو أو بأول تعليق. أما اللي يريد حاسبات ولابتوبات وتجميعات طق تشيس مثل ما يقولون، لا تروح لا يمنى ولا يسرى، كل اللي تريده متوفر وتحت أمرك في قسم الحاسبات من شركة الأماني. وعند الأماني تتحقق الأماني.